شوفوا هاد البهدله اللي درت في نيفي، تخافوا ما دهش. نقول لكم علاش، حيت انا نيفي طاب ليا، vraiment طاب ليا ب Kleenex. Alors ولا كيحرقني ولا كيضرني، مبقيتش قادرة اصلا نحط عليه كلينكس. هذا باش ندرق شوية ديال les cernes، حيت راه ما كناش، خصوصا اليوم مع كيتسد ليا نيفي. حسيت براسي بحال كنشكي عليكم، راه ما تنبغيش نشكي عليكم. المهم نتوما صحاباتي، كنخوي عليكم قلبي، كنقول لكم اللي كاين. شوفوا، راه normalement ما عنديش الجهد باش ندير les stories، لكن ما بغيتش نغبر عليكم، وصل اليوم خارجين داكشي، alors قلت حشومه نغبر، حشومه. درقوا هاد les cernes اللي عندنا، حيت راه عيني غاديين في الخسر. بقيت كنعس مزيان راه شي 4 jours دابا انا مريضه، mais صافي داكشي غادي وكيتزاد. Alors صافي خاصني نمشي للدواء.